السلام عليكم، صباح الخير، كي صبحتوا، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله بخير يا رب العالمين. راني نشرب في القهوة معاكم خواتاتي كالعادة. حباباتي، انا قهوتي دائما كحلة وراكم عارفيني كي ندير القهوة الكحله ما نديرش السكر، حليب. انا بالحليب ما نشربهاش، بصح كي نشرب قهوتي الكحله السكر ما نديرهش. بصح شتاوالا نعاون روحي بحاجة حلوة كيما نقولوا، ما نشربوش غير حاجة مرة، على بالكم بلي غادي نطيحوا ضربه واحدة. هذه هي حباباتي، ونصلوا ونسلموا على سيدنا محمد الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام. صلوا عليه حباباتي، صدقه لكم وعليا. ونبدو الفيديو تاعنا بسم الله ولا حول ولا قوة الا بالله. بالمناسبة البارح اللي سمعنا الزغاريت، les feux d'artifice، واليوم مع الصباح كنت نطلع كيما هاك في اليوتيوب، شفت القناة تاع ام خضيرو المستغانميه ام سيرين. نقول لك من هذا المنبر حبيبتي، الف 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 مبروك الخضيرو ولدك، وان شاء الله مزيد من النجاحات وربي يفرحك كاع بوليداتك. والله مي شفتك هذيك الشعور تاعك وصلني في ديك الدقيقة، لاخاطش علاش انا تاني انا فايتة عليا في وليداتي. والله ينجحك كيما نجحوا وليداتي ان شاء الله، ربي يفرحك بوليداتك. هذاك الشعور ما تنجميش تعبريه وما تنجميش توصفيه وما تنجميش كيما نقولوا تعطيه الحجم تاعه. شعور الام بنجاح وليداتها حاجة كبيرة بالبزاف. شوفي كي تشوفي ولادك نجحوا تنسي ضرك، تنسي همك، تنسي اي حاجة فاتت عليك ماشي مليحة تنسيها. فرحه وليداتك هي حاجة كبيرة، والله الا حاجة كبيرة. اي نعاود نقولها لك حبيبتي، الف مبروك وان شاء الله تفرحي بخضير والدعاء وسيرين باذن الله حبيبتي، وربي يخليك ليهم والله يدوم الفرحة ان شاء الله. هذه هي حبيباتي. واليوم خواتاتي غادي نديرو فيديو جديد ان شاء الله. راكم معايا الشيرات، راكم معايا، اي حاجة نديرها راكم معايا. نتوما ما تنسوليش غير داك ال j'aime حباباتي، واللي مازال ما اشتركت في قناتي نقول لك اشتركي ان شاء الله. كما قال لك المحتوى يكون فيه الفايدة. هذه هي حباباتي، ورانا كما قال لك مجموعين على رحمه ربي. هذه هي بسم الله. هذاك ال dessert تاع حباباتي تاع داك النهار اللي شاركته معاكم، بقاو لي دي الحبات كنت كونجليتهم جبتهم وقلت نتقهوى بيهم. دوك نخمو تاني شنديرو الفطور كالعادة كل يوم، تخمي في الفطور وكي تتسلكي الفطور تخمي في العشاء، وهي رايحة. ربي معنا ان شاء الله يعطينا صحتنا. انا اليوم قعدت نقول شي ندير فطور شي ندير فطور، لقيت عندي الزيتون، جبت هذا طرف اللحم هوالا، غادي ندير ان شاء الله باذن الله الزيتون للفطور ونروحوا لشغلنا ونقي ديك الشومبره اللي وريتها لكم حبيبتي، وربي برحمته. اقعدوا معايا الشيرات. انا الزيتون قسمته على زوج، غادي نرمي هذا وهذا ونخليه بسم الله. بعد ما قليت اللحم مليح مع البصل درت له الطماطم تاع الحبة، ودروك نمرقو بالمحامي. ونبلع كيكوتي ونخليه يطيب مليح مليح مليح. voilà دابا هنا هذا القش اللي تاع البارح قلعته ماشي بزاف، ونروحو نديكم لل chambre تاع ولدي. شوفوا خواتاتي، شوفوا راكم تشوفوا، شوفوا القش وين راه محطوط. دوك نحله الطاقة، شوف الميكرو، نحلو الطاقة. انا هاد الطاقة دوك كاع نقلعها، غادي ندير كلشي ميشلي حباباتي. انا كي دخلت ما بدلت والو، قاعدة دوك نشعل لكم الضو. voilà شوف هنا مانيش دايرت لهم انا السرة، هادو غير سداريات حباباتي كما راكم تشوفوا. شوفوا. وانا قلت لكم الثقة دوك نقلعها، غادي باذن الله ان شاء الله نديرها michelère كي هذه. شوفوا خواتاتي هذه كما راكم تشوفوا فيها، شوفوا كما قال لك ماشي كبيرة بزاف هذه. وال chambre تاع بناتي هذه كاع كانت صاله كبيره، كانت عندي صاله ما شاء الله. شوالا من عندي الاولاد وعندي البنات، j'étais obligée باش نقطعها، parce que علاش؟ كانت عندي F3. شوالا الصاله تاعي كانت كبيرة ما شاء الله، كبيرة بالبزاف، جاتني زوج شنابر. معليش الحمد لله، قال لك الضيق في القلوب. غادي نخمل له كاع منا، نبدل له الدراوات، نبدل دراوات، couverture ça y est نقلعها دوك نغسلها له. وهنا شوفوا صوالحه، هنا الصوالح ما نخربلاش فيهم، راكم عارفين. télé تاني شوفوا وين راهم معلق. هذه هي حبيباتي، دوك كاع نخملها ونوريكم كي ولات. voilà شوف هنا مانيش دارت لهم انا السرة، هادو غير سداريات حباباتي كما راكم تشوفوا. شوفوا وانا قلت لكم الثقة دوك نقلعها، غادي باذن الله ان شاء الله نديرها michelère كي هذه. شوفوا خواتاتي هذه كما راكم تشوفوا فيها، شوفوا كما قال لك ماشي كبيرة بزاف هذه. وال chambre تاع بناتي هذه كاع كانت صاله كبيره، كانت عندي صاله ما شاء الله. شوالا من عندي الاولاد وعندي البنات، j'étais obligée باش نقطعها، parce que علاش؟ كانت عندي F3. شوالا الصاله تاعي كانت كبيرة ما شاء الله، كبيرة بالبزاف، جاتني زوج شنابر. معليش الحمد لله، قال لك الضيق في القلوب. غادي نخمل له كاع منا، نبدل له الدراوات، نبدل دراوات، couverture ça y est نقلعها دوك نغسلها له. وهنا شوفوا صوالحه، هنا الصوالح ما نخربلاش فيهم، راكم عارفين. télé تاني شوفوا وين راهم معلق. هذه هي حباباتي، دوك كاع نخملها ونوريكم كي ولات. شيرات هنا غادي نطبخ شوية الفوق وهذا يخرجهم على نقص شوية، ندير غير شوية باش ينتفخوا لي مليح. بروحها راه في الكمام. شو نزيد شوية. شوفوا كي كمل لي، كم تشوفوا كمل. غادي ندير deux cuillères فوق، نفخهم ونخليهم نتفخو مليح مليح. ومن بعد نشوفوهم كي يخرجوا. انا كنت نديرهم غير في ال machine نزيدهم، حتى قالوا لي deux cuillères فوق كيما هاك نديرهم ال produit وخليهم يقولوا يشعلوا. دوك نجربهم ونشوفوا. خليه هكا، خليه ينتفخ. نقلع هاد الفيستات اللي موسخ نغسله، راهم معلقين يلمو غير الغبرة. شوف غادي كاع اللي موسخ غادي كاع ندير لهم تشليله وندسهم. هذا غير تريكو، وهادو اللي قلعتهم دوك نلمهم نديهم للماشينه ينغسلوا هاكا ونفحفح الدار تقعد لي نقية. وهذا الكرطاب تاع ولدي اللي نقلع له كاع وراه les affaires. شوف راهم هنا، هذا تاع première année الحمد لله طلع لي deuxième année الحمد لله يا ربي. دوك نقلع له كاع الصوالح اللي راهم فيه وراه. هنا شوف دوك نخويه ونغسل له الكرطاب. الكرطاب هذا راه شباب مليح جديد، غير هنا راه مطاشي ما عرفش مناش. دوك نغسله ونخليه له ان شاء الله باذن الله الله يحيينا للعام الجاي. شوفوا البسينه كي صبتها، شفتوا الشيرات كبيرة، البسينه العلامة. هذا الساكودو دوك نغسلها هنا بالشيته ونكملو صوالحنا مع بعض الشيرات. السباله ماهيش حتى تمنع من جهة، شوف هاي حامية كيما دايرة، خليها تتعمر ونشللها. ما عرفتش نوصل الشيرات، غير بغيت نغسلها ان شاء الله يدخل بيها الخير. شوف صافي غسلتها هي نخليه يبطل ومن بعد نرشوه. نعم شوف واه قارعي دوك نجي. ماشي مشى ريحتهم شابة شابة. غادي هادو يلا هادو غادي نغسلهم وندسهم. شوف هادي اللي تدخل المحل تدخل معاها، ندير غير هادي ومن بعد ندير هادي. شي تشوفوا هنايا هادو راهم يغبنوني كي نفرش المطرح، هادو كاع يقعدوا يهربوا. جاتني واحد الفكرة غادي منا، شوفوا منا غادي نكف هاك، وهذه راهي شوية طويلة عليها معليش، نكف هذه ندخل فيها لاستيك ونكف منا هذا النص، يعني ندي منا نص ومنا نص. غادي ندير لهم لاستيك، كي داك اللاستيك ينحكم هكا غادي ينقضب التفريشه ما تقعدش تهرب لي. دوك كي نديرها ان شاء الله نوريها لكم ونقول لكم كي جاتني، وقولوا لي يا درا الفكرة مليحة ولا اللي راهي مجربتها تقول لي عليها. درت الغسيل خواتاتي كاع، راهم غير الكوفيرطه دروك في الماشينه، وهذاك ال produit الشيرات والله لا كاينه منها. هذاك ال rose نفخوه شوية، رغووه، خلطوه مليح مليح مع الماء وديروا فيه تريكويات صوالح البيضين، خليهم ينتفخوا شوية وغسلوهم. هذا مدس كان اصفر، شوفوا كي خرج، ربي يبارك ما شاء الله. هاي الكياسه تاني غسلتها، كياسه تاعكم ما تخلوهمش يقعدوا لكم هكا، مرة مرة ديروهم جافيل وصابون الطرف وغسلوهم. شوفوا راني قلبتها هنا، خاش علاش شتو كي نحكوا حاشاكم الوسخ وكل شيء الا غيتنقوا. وهنا غادي نروح نتوضا ونصلي، نظلم كيما هكا، نحط الريدويات ما نبلعش الزاج، نخلي الهواء يدخل. شوفوا ربي يبارك ما شاء الله. غنوريكم الدوش تاني كي ولا، ها ولا شوفوا درت هادو هنا، شوفوا هذيك درتها لها ودرت هادي حاشاكم غطيت بها. المجرة، بغيتش نخليها عريانه، خليت غير هذيك. نقيت كلش، ال bassine درتها لها، ربي يبارك. هذا الطبسي تاع القطوطه غسلته، خليه يقطر ومن بعد ندسه. هذه هي خواتاتي، قالها مزيانه نقال وكان يبقى. دروك نقول لكم خواتاتي مع السلامة.